L'album Ghetto Star فيه 16 track، فيه 8 ديال les featurings، فيه بزاف ديال les styles. دويت فيه بزاف على بزاف ديال les sujets. دويت على حياتي، دويت على مغاربة كاملين، دويت على الوالد الله يرحمه. C'est ça، هذا ما كان. في les featurings كاين طوطو، كاين حليوه، كاين عروبي، كاين مورو، كاين الفرده، الروبيو والتيفلو. و les producers كاين سكيزو وكاين عاطف وكاين ويسكار، كاين اتلانتيس، كاين شينو وكاين انزو. شنو الفرق بين ال démo التراكات القدام والتراكات اللي ال démo ديال شحال هادي ما كانش داير عقلو، ال démo ديال دابا دار عقلو. صافي، بنادم كيوصل certain âge، 28 عام، برك الله يجعل البركه. شنو الرسالة ديالك للشباب اللي باغيين يبداو؟ تيق في الحلم ديالك، دير objectif بين عينيك وغيكون الخير. ما تمزكش الناس، ما تمزكش لهذوك الناس اللي باغيين يهبطوك لتحت، خلي راسك ديما الفوق. هذا ما كان، شكرا. هذا الشيء اللي قلت دابا نيت. ما فهمتي، ما تخلي حتى واحد يهرسك، خدم على راسك وغيكون غير الخير ان شاء الله. الراب فيه مستقبل؟ المستقبل اخويا ما كيدارش بالراب، تقدر ديروا بزاف د الحوايج، كله l'objectif ديالو. C'est ça، انا بعدا كاين مستقبلي ما دايروش بالراب بوحدو. هذا ما كان، شكرا. النقيب ايوب الترابي، الامين العام للنقابه المهنية لحماية ودعم الفنان. كنتواجدوا اليوم بالمركب الثقافي سيدي بليوط، مدينة الدار البيضاء، من اجل حضور او الوقوف على فعالية واحد الندوة صحفية خاصة بفناني الموسيقى الحضرية الراب. النقابة المهنية لحماية ودعم الفنان قامت بانشاء واحد القطب اللي هو قطب الراب، pôle de la musique urbaine. الدور ديالنا هو مواكبة الفنانين والمبدعين المغاربة اداريا وفنيا وتقنيا. الروابا كيبقاو مغاربه، ولاد المغرب وولادنا، واجب علينا نشدوا بيديهم ونوجهوهم اداريا وفنيا وتقنيا. هذا الالبوم اللي قامت الندوة الصحفية ديالو مشاركة اكثر من 9 ديال les rappeurs معروفين على الصعيد الوطني والدولي، كيحمل واحد القضايا اجتماعية ويعالج عده قضايا. كلام هادف يقدر يسمعوا الكبير والصغير وكذلك العائلات. كنوجه الرسالة لجميع الهيئات النقابيه وجميع المؤسسات باش يشوفوا ويعيدوا النظر بخصوص موسيقى الراب، وكذلك اللجان المشرفة على الدعم ديال الاغنية داخل وزارة الثقافة باش تولي الاغنية ديال الراب كذلك تدعم كجميع الاغاني. شكرا للصحافة الوطنية على الدعم والمواكبه ديالها لجميع الفنانين المبدعين المغاربه، شكرا.